كعابر كعابر قد تخف اليد الكعبور، خليهم على شيره، على خاطر بعد باش نخدموا بالكعبوره بالكعبوره. باهي، هذه astuce نتاع ميمتي، كيش تحط الكعبوره على ال plan de travail باش تحلها بالقلقال، ما تحطهاش direct، تحطها فوق ال papier cuisson باش انت تقعد في بلاصتك وتدور ال papier cuisson وتحل بالقلقال. هايلة برشا. ما تقعدش تدور انت معاها وتقعد تعب في روحك، ديما في بلاصتك. احنا ديما ميمتي تحاول باش تسهل عليك الكوجينه مش باش تصعبها. يعطيها الصحه. نحلوا توا العجينة نتاعنا بالقلقال الخشن، ماذا بيك مش سميك برشا مش جويد برشا، يجي متوسط خير. نحلوا بالقالب نتاعنا وبعد شنو نحطوها في ال four، شنو نحطوها في ال four لمدة 10 دقائق كما قالت بكري في كوكيز، ما يفرقوش برشا الوصفات. على 180 درجه. رد بالكم راهو ما لازمهاش تحمار، تحمار معناها باش تيباس لك بعد. نحن نحبوا الصبلي نتاعنا ارطب. اصفر يبدا مزيان. بالضبط. باش نزينوه احسن حاجة بالمعجون. والمعجون الزمني. بالضبط، احسن معجون تعملوا به راهو المشماش. نحبوه برشا نحن.